ما تشوفوش غير ديك الثلاثه. حنا الا غادي تشوفوا ديك الثلاثة ديال الجنوب، حتى حنا راه كاينين الناس اللي تيضربوا بحال وجده، بحال مارتيل، بحال كذا بحال كذا، ولكن حنا غاديين في اتجاه ديال راه بحال الصحراء، راه بحال ما نقولوش الصحراء على ود بحال الصحراء، راه مغرب واحد، بحال الشطر الشمال بحال الشطر الجنوب. راه الا بغيتو تبقاو تنظروا للشطر الجنوب راه خصهم الكيران، راه خصهم ال déplacement، راه خصهم جنوب الضرر. تنقولوا ما يبقاش يتقال هذا الكلام. الا غيكون شي امتياز يكون على الشطرين بجوج. وحنا ملي تنعطيو مثال حتى هما تيعطيو مثال، تيقول لك العيون، تيقول لك الداخله، تيقول لك كذا. علاش حنا حتى حنا جينا وقلنا لهم اسيدي كاين وجده، كاين مارتي، كاين كذا؟ علاش هذا ال message؟ هذا ال message باش ما تبقاوش تقولوا لنا كل شطر فيه استثناء. حتى حنا سيدي هذا الشطر ديالنا حتى حنا فيه استثناء. اذا ما باغينش حنا الاستثناء. الا غتعطيو شي حاجة للجنوب، حنا راه ماشي ضد الجنوب وسيدي عطيوهم، ولكن راه كاين الشمال، حتى الشمال خصكم تعطيو. هذا هو الاتجاه اللي غادي فيه. انا كنقول جميع الفروق ديال الشمال وديال الجنوب وديال الصحراء يكون تكافؤ. ولا هذا هو وخير دليل باش عرفني كنقول لك واحد الاشعال كاين لا يعقل ان حتى في الملاعب وزارة الشباب والرياضة اللي هي سلطة الوصايه كتشبر كيعطيو الملاعب اللي ما بغاوش في العرض ديال الاخوان، وعندهم الصحراء كاين انتخابات وكاين هذا ديالي وهذا ماشي ديالي. واش كاين ملاعب الدار البيضاء بحال اللي في برشلونه؟ هذا عنده الملعب وهذا مقصر باقي عنده السفلى كيلعب فيها، والعلاج عاد عقلهم مساكن تا هما عند الملعب، والدولة تا هما ما عندهمش شي ملعب الموسيقى، والناس عندها الشيكات كتعطي الشيكات ديالها وكتكرفص باش ان الكره تمشي في هذا المغرب وباش تتلمى. شنو الفائدة؟ غير دابا من حسب المعلومات اللي عندي ان غير بالنسبة للصفقات ديال الملاعب. شكرا. شفتي واحد المثال ديال البنية التحتية ما بين الشمال والجنوب. الجنوب راه ماشي وزارة الشباب والرياضة اللي كتبني لهم الملاعب. اولا النقطة الاولى الجماعات المحلية متضامنه معاهم، ملي كتمشي من الا مشيتي لاي تملل راه الجماعة المحلية اللي دايرة ليها الملعب ديالها ودايره مرافق تجارية على الفريق من مقاهي ودكاكين ومجموعة من الاشياء اللي هادو السلطات المحلية ديالهم. بالنسبة لتحشير الملاعب، تحشير الملاعب راه فيه الفرق ديال الشمال وفيه الجنوب، راه فيه الملعب ديال القصر، فيه الملعب ديال ترمات، وفيه الملعب ديال بوزنيقه، وفيه الملعب ديال المسائل المساطر الادارية هي اللي اخرته اخيرا. عاوتاني انا خرجت باش الوجود عاوتاني تاخر لان واخا نكمل لك. السيد وزير الشباب والرياضة كان واقف مع واحد السيد ديالنا وما عرفتش شي طرف، قال له شوف عملوا الجمعية ديالكم انتم ودفعوا، راه تكلمتي على الحزبية خويا وكلام صحيح. غيكملوا والوزير الحالي ديال الشباب والرياضة. بالنسبة للجماعات المحلية حضرنا لها، ان شاء الله ما كدير الجماعة باش نقول لك واحد القضية. حنا في الرباط كنا كناخذوا المنحة ديال 70,000 درهم، هذه 4 سنين ما كناخذوا من الجماعات حتى ليها، عندنا لا من مجلس المدينة ولا من الجهة ولا من مجلس العمالة ولا من حتى حاجة. الحمد لله ما كناخذوا الدعم ديال الجماعة كنخرجوا على كنتكلموا على المعاناة ديال الشباب، ولكن انا ما جاوبتنيش على الممثل ديال الشباب شكون؟ ممكن ديال الشمال، هما اللي في الشمال ديال تطوان. اسمع اسمعني باش اسمعني شكون اللي قال اسمعني غير انا في التدخل ديالي باش غادي نشرح ليه مباشرة. كاين لقاو ورقة قانونية باش يديروا جمع العام، قالوا العصبة كل رئيس عصبه يختار جوج ديال المناديب على حساب، كاين اللي عندهم غير مندوب واحد، كاين اللي عندهم جوج، كاين العصب اللي عندهم جوج المناديب وكاين العصب اللي عندهم واحد. تنظن الشمال عندهم غير واحد. غير اسمعني. عطاو صلاحية رؤساء العصب في اختيار، غير هو كل رئيس والمنطق ديالو. كاين رئيس اللي جمع الفرق وقال لهم اودي انا باش نتحيد من هذه المسؤولية اختاروا بيناتكم. كاين رئيس اللي شاف واحد مؤهل غيمشي وعينه. هذه انا دابا كنشرح لك احنا ماشي المشكل ديال شكون اللي غيمثل. اللي كاين في هذا المشكل في هذه البلاد دابا ملي كتشبر كتبقى تقول تتكلم على الاطور وهذا المغرب هذا عنده كذا، واللي خرج على المغرب هما الاطور، هما اللي خرجوا على المغرب، اللي خلاو المغرب مزيان هما الناس اللي كيتحلوا من الناس واللي كرشوا بالجا. اما هذا القصور هذا كذا هذا كذا هذا، انا الفكرة اللي باغي دابا هذا ممكن الشمال ما عرفتش وما عطيناش حنايا، انا كنقول ما عطيناش. هذا المشكل داخلي في العصبة الشمال. دابا كاع باش نقول له عطيني نمره ديال انا كنمشي التجارة وانا غادي نلعب مع المتابع. شدني عندك خشبه تقول على ضمانتي. لا ماشي عنده ديالو رئيس العصبة هذاك ديالنا. انا غادي نشوف واش الميساج.